وما يمنعون الماعون نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم والتكاثر أعطيناك أعطيناك الكوثر إنا ألهاكم التكاثر فاصل حتى لربك وانحر مطابق إن كلا شانئك سوف هو تعلمون jauh saja sila jauh kan. ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم कोशिश करें ऐसे महसूस ना हो कि झटके लग रहे हैं रवानगी से ثم لتسألن يومئذ عن النعيم